السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى ان شاء الله الفيديو اليوم يلقاكم بصحه وسلام باذن الله. هنا حبايبي فقنا، لقيت واحد البرد والشتا والجو مظلم. هذاك الشيء غنعتذر لكم من هنايا على الاضاءه في الفيديو، لان عرفتي مره كتخرج الشمس مره كتمشي، واحد الجو مخربق. ولقيت واحد البرد، اول حاجه درتها نط شعلت الشومينه هي الاولى. وان شاء الله اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه، هي الاصل ديالها هنديه وزوينه مغذيه صحيه وبنينه. هنا ان شاء الله غنشارك معكم خبز ديال الافوكادو. وصفه سهله. انا هنا عوض ما ندير الخبز ديال التورتيلا صاوبت هذا ديال الافوكادو باش هكا درت بها تاكوس ديال الكرافيت، باش يكون مغذي للوليدات. اول حاجه ان شاء الله غادي نبدا بها هي لافوكا. هنا عندي 3 ديال لافوكا، ها وحده ها زوج ها 3. قسمتهم على النص. لافوكا منين شريته خليته شويه فوق الكونطوار ديال الكوزينه حتى طاب باش يجي ساهل باش نعجنو به، ما يكونش قاصح. ها هو سهله. دابا ان شاء الله غادي ندوز، غادي نخوي لافوكا ديالي. ملي كنخليوه تيطيب دغيا تيتحيد لينا وغيجينا ساهل حتى في العجينه. غادي بمساعده غير ديال الفرشيطه غادي نمعسهم هكا مزيان. بعد ما طلقت الافوكادو هنا بالفرشيطه، ما نديروش الماكينه. الا درنا الماكينه تيكون سايل بزاف، ما بغيناش. الا سالينا الافوكادو بزاف غادي نضطروا اننا نزيدوا الدقيق بزاف، وغادي يجي هذاك الباراتا ديالنا غادي يجي خايب. الله، هنايا عندي عصرت نص حامضه صغيره، داك الخضر لايم، عطاتني تقريبا جهد معلقه صغيره، تيعاوننا على باش الافوكادو يبقى شاد هذاك اللون ديالو. هنا ممكن نزيدوا الملحه، ونحبسوا. ولكن انا بغيت باش نبنن هذاك الافوكادو، لان تنعرفوا بان الافوكادو ما عندوش شي تيست، سو غادي نزيد عليه شويه ديال هنايا 4 معلقه ديال الثوم بودره، وغادي ندير 1 معلقه صغيره ديال الافوكادو اويل. ممكن استعمال اي زيت نباتيه، وتا هي ماشي يعني اوبليجي، غير اللي بغى يديرها. الزيت كتخلي لينا هذاك الخبز ديالنا تيجي ممكن اننا نطويه ويكون رطب. ان شاء الله غنخلط كلشي هادشي ديالي مزيان. هنا خديت الاناء فين غادي ندير العجينه ديالي. غنزيد هذاك الافوكادو اللي خلطنا. بالنسبه للدقيق هنا عندي 270 غرام ديال الدقيق. ما غاديش نديرها كلها، غادي نبدا نزيد بشويه بشويه على حسب الافوكادو شحال غادي ياخذ ليا ديال الدقيق. يقدر ياخذ ليا اقل من 270 غرام، يقدر ياخذ ليا اكثر. ان شاء الله غادي نبدا انا بشويه بشويه، ونبدا نزيد على حسب فين ما خصني نبدا نزيد حتى نجمع ان شاء الله العجينه ديالي بحال هكا. دابا ان شاء الله على سطح العمل غندير العجينه ديالي هنايا. ما دلكتهاش بزاف، غير حاولت جمعتها وصافي. دابا غنخليها تسرح شي تقريبا 5 ديال الدقائق، باش كل ما تسرحت العجينه تجينا سهله في الخدمه. ان شاء الله غنغطيها ونخليها واحد 5 دقائق. غادي نستعمل هنا انا كندير الافوكا وهذا ودرتها الوسط. غادي هي باش غادي نكمل غندير شويه ديال الزيت. هذا غير باش منين يطيب الخبز تندهنوه من هذا الوجه ديالو باش تيجي المنظر ديالو زوين. ممكن انكم تستغنوا عليه، اللي بغى يدير الزبده، زيت البلديه، زيت الزيتون، اي حاجه يديرها. دابا ان شاء الله غنتوكلوا على الله ونرجعوا الخبزه ديالنا 5 دقائق كملات، ونبداو ان شاء الله هذا نشكلوا الخبيزات ديالنا. ان شاء الله 5 دقائق سالات. دابا ان شاء الله نبدا نشكل الخبز ديالي. العجينه خصها والا بدا تكون جاريه، راه كلها غادي تبدا تلصق ليا في يديا مزيان، لان غنبداو نقرصو في الدقيق مزيان تكون جاريه مع الدقيق اللي غنستعملو باش بحر يجي الخبز هو هذاك. هنا ملي غنبغيو نشكلو الخبز تيبقى هذاك الشيء اختياري، لان سميتو اللي بغى يديرهم صغار اللي بغى يديرهم كبار. بحال ملي كنديرهم انا الفطور تنديرهم صغار بزاف، الدراري تياخذوهم وهذا ما تيمشي ياكلوا منهم ويخليوهم يبقاو شايطين. وملي كنبغي نديرهم ديال ساندويتش تنديرهم شويه موين.
هذه غنقسمها واحد الله على 5. نفس الشيء غنعملو لهذا النصف الاخر. دابا ان شاء الله هنا عندي 10 ديال الخبيزات. دابا غادي نبدا ان شاء الله نقاد فيهم يكونوا متساويين. هنا قسمت هذاك العجين ديالي على 10 ديال الكويرات هنايا، ها هما درتهم. دابا ان شاء الله غنحطهم على جنب وغنبدا باول وحده صاوبت ونبدا نكرس. اوكي، اول كره عندي هي هذه، غادي نشدها وغادي نديرها في الدقيق لان العجينه مرخوفه بزاف وكتلصق. هكا غادي يساعدنا ملي كنديروها في الدقيق بحال هكا. تنعاونوا قبل ما نديروا المدلك نحاولوا نديروا شكل دائري هكا، تيعاون باش ما تجيناش عوجه بزاف. بغيت غير نوضح واحد القضيه هنا. اللي ما تعجبوش الخبز بحال هكا ماشي 100% يعني دائري، ممكن اننا نديرو هكا، نحطو بحال دابا التبصيل ولا اي حاجه، نورك عليها بحال هكا مزيان وتعطيني شكل هذا، شكل مقاد بحال كي تنشريهم، تتكون الخبزه ديالتي دايره ومقاده. اللي بغى يدير هذه القضيه هذه حتى هي يديرها ان شاء الله. المقله ديالتي سخونه، غنهز الخبزه ديالي وغادي نديرها. طيب هنا كتبان ليا بان هذا الخبيزه ديالتي بدات تدير، يعني انا مستعده، ما درت لا زيت لا والو. دابا تايم باش نقلبها ان شاء الله. كنطيبو على نار متوسطه، ماشي جهيده وماشي ناقصه بزاف، متوسطه. تقريبا طيبوها بحال هكاك 3 دقائق على كل جهه. انا ما بغيتهمش يتنفخوا ليا لان بغيت نديرهم بحال تاكوس. ديما ملي كنشري لافوكا وتيبقى غادي يخسر ليا، وبحال دابا عياو من العصير وهذا كان هذا يعني وجبه كنديروها بالافوكا باش هذا كنستافدوا منه باش ما يضيعش لينا. انا هنا الخبيزه ديالتي طابت، الان راه داخل وسط منها، تقريبا دات ليا 3 دقائق على كل جهه. دابا غنحاول واخا سخونه غنحاول نوريكم التكستور ديال الخبيزه ديالتي. هيا، وهذيك الزيت اللي درت في الاول هي هذه، ممكن ما تستعملوهاش ولكن انا كنبغيها بحال هكا باش ولادي تيقدروا يديروا اللي بغاو الوسط ويلويوها بحال هكا تجي ساهله. هنا الخبزه ديالي اللي طابت، هذيك الزيت اللي حطيت غنحاول ندهنها من الجهتين. فوالا، وتنحطها ونغطيها، ندوها بالزيت كما قلت باش تبقى شاده الرطوبيه ديالها، ونغطي عليها هكا ما غاديش يقصح لينا. دابا ندوز ان شاء الله ونستعملوه خبزه اخرى نوجدوها حتى هي باش طيب. الغطاء ديال الكميله تيجي ساهل بحال شي قطع ديال الحلوى، احسن من التبصيل والموس وهذاك الشيء. دابا ان شاء الله ها الخبيزه ديالي غنحاول نسوسها من الدقيق بحال دابا، ممكن نديرو شيتا ونسوسوها بحال هكا مزيان، نسوسو الدقيق. ودابا ان شاء الله غادي ندوز وغادي نديرها طيب. غادي ندهنها حتى هي بالزيت، ما بغيتش نكثر بزاف، تندهنها باش تعطي داك اللمعان الوجه ديالها وتتبان زوينه.
صافي دابا ان شاء الله غنحطها. هنايا نفس الشيء حطيتها وغادي نسد عليها ونغطي السوبيره ديالي. دابا ان شاء الله غادي ندوز نكمل هذوك 8 الخبيزات اللي باقيين ليا، ومنين نسالي ان شاء الله نرجع معكم ونوريكم الشكل النهائي ديالهم. هنا غنشوفوا الخبيزات ديالي. حنا في الاول قسمنا درت غير 10 الخبزات، مع منين بديت كنقادهم بهذاك بالغطا عطاني جوج اخرين. داكشي اللي كيشيط ليا كنعاود نلويه ودرت منه خبيزات اخرين. ها هو هذا الباراطه ديالي صباح موجود، هانتوما كما تشوفوا رطب وزوين. السر هو اننا ديك معلقه زيت اللي درنا لداخل فاش عجلنا، والسر الثاني هو اننا كنديروه في تنغطيوه وتنزيدو نغطيو عليه، كنديروه في الزيف وكنغطيو عليه. هو كلشي موجود الحمد لله. ما كلهم ما شاء الله جاو زوينين. وبهكا احبائي كنكون ساليت معكم الوصفه ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله الا عجبتكم ودرتوها قولوها لي في التعاليق. وهذا نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في وصفه اخرى وفيديو اخر جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.